الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. السيدات والسادة الوزراء، وزراء المنتدبين، كتاب الدولة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرة أخرى، يتجدد لقاؤنا، ولا بد في هذه المناسبة أن نرحب بإخواننا المغاربة المقيمين بالخارج الذين يتوافدون على بلادهم في هذه المرحلة ولا يقضوا أيام عطلة في بلادهم ويصلوا الرحم ويقوموا بالزيارات، فنحن نتمنى لهم مقام طيب في بلدهم، ونحث جميع الإدارات والجهات المعنية بحسن الاستقبال وبتسهير وتيسير المقام، ويقوموا الإدارات كلهم يقوموا بالواجب ديالهم في هذا المجال. ولا بد أن نحيي هاد الإخوان المغاربة المقيمين بالخارج على التشبث ديالهم بالبلد ديالهم وبالهوية ديالهم، وحنا كنعتبروهم يعني بالنسبة امتداد للوطن، امتداد للوطن. وفي هذا الاتجاه كانت واحد المبادرة، حنا غادي نستمعوا العرض ديال السيد الوزير المنتدب وزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي المكلف المغاربة المقيمين بالخارج حول عملية العبور والمراحل اللي تمت منها وكيف تمت. ولكن بغيت نتمن واحد المبادرة اللي هو واحد الاتفاقية وقعت بين الوزارة المنتدبة المعنية وبين الاتحاد العام لمقاولات المغرب لتأسيس الجهة 13 لمغاربة العالم المقاولين. هي مبادرة ستطلق في الأيام المقبلة بعد أسبوع تقريبا أو أقل، يوم 24 من هذا الشهر، وكتعني أنه واحد الاهتمام خاص بالمقاولين المغاربة من الخارج اللي غادي تسهل التواصل ديالهم مع المقاولين المغاربة في الداخل، وغادي تسهل حتى التواصل معهم من قبل الإدارة من قبل الوزارات المعنية للتعرف على حاجياتهم، للتمهيد للاستجابة لهذه الحاجيات، لمعرفة انتظاراتهم وتطلعاتهم في بلدهم. النقطة الثانية اللي بغيت نشير لها هو أريد أن أتمن اجتماع لجنة القيادة الخاصة بالبرنامج المندمج للأقاليم الجنوبية. هذا البرنامج الذي كان قد أطلقه جلالة الملك بغلاف مالي يناهز 77 مليار درهم، وبعد أن درست لجنة القيادة وضعية البرنامج قررت القيام بزيارة ميدانية لتطلع عن كثب على ما هي المراحل التي قطعها تنفيذ هذا البرنامج، ما هي التحديات والعوائق التي يواجهها باش تكون اقتراحات ميدانية وعملية للإسراع بتطبيق وتنفيذ هذا البرنامج. لكن أيضا بغيت نحيي عدد من الوزراء اللي تنقلوا لعدد من الأقاليم والجهات في مختلف المناطق باش يطلعوا على السير ديال المشاريع ويتواصلوا مع المواطنين. بغيت نعلن هنا بأنه نحن يعني الحكومة غادي نبداو واحد البرنامج ديال الزيارة ديال الجهات. هذا البرنامج ديال الزيارة ديال الجهات المقصود منه هو التواصل مع مجلس الجهة والتواصل مع المسؤولين، مختلف المسؤولين على مستوى الجهة وأيضا على مستوى الأقاليم. والهدف هو الاطلاع على المشاريع التنموية في الجهة، الاطلاع على ما هي الحاجيات وكيف يمكن نسرعوا مختلف البرامج التنموية. الأسبوع المقبل غنبداو بالجهة ديال بني ملال، غادي يكون عندنا زيارة وسنعلن عن برنامج الزيارة في القريب، ثم غادي نمشيو جهة سنعمل إن شاء الله على تسريع هذا البرنامج ديال الجهات، وغادي يكونوا عدد من الوزراء المعنيين بأهم المشاريع الأساسية في الجهة. غادي نشوفوا شنو هي يعني المجالات الاقتصادية الأهم في الجهة، وغادي يكونوا الوزراء موجودين معنيين بطبيعة الحال بإعداد مسبق لهذه الزيارات باش تكون الزيارة مفيدة، تكون إعداد مسبق، اطلاع مسبق على البرامج،
اطلاع مسبق على ما هي التحديات أو عوائق ديال هذه البرامج، وإلا كانت برامج متوقفة لماذا توقفت، وإن شاء الله نسرعوا هذا البرنامج لأننا نريد أن يكون هناك تنمية عادلة موزعة على مختلف الجهات. احنا واعيين بأن بعض الجهات لأسباب تاريخية، لأسباب جغرافية، لأسباب أخرى معقدة لم تستفيد من ثمار التنمية في العقود الأخيرة، وبالتالي فالاهتمام بالتنمية المجالية وعدالة التوزيع في التنمية المجالية يعتبر من بين اهتمامات ديال هذه الحكومة ونعطيها